Alors, bonjour, dans cette vidéo de maths prépa, غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش تنكالكوليو les limites pour niveau bac avec les astuces ديالهم ou les exemples classiques. أول astuce, c'est pour calculer la limite des puissances en plus l'infini. On prend celle de la puissance كبيرة, la plus grande. أكبر puissance هي اللي تناخذوا لها la limite ديالها. غندير معكم un exemple في الطابلو. غندير معكم un exemple في الطابلو. هو هذا. C'est limite ديال x au carré. إلا كنتو في الباك غتقول لهم qu'il s'agit ديال puissance ولا polynomial تناخدو البيسونس كبيرة plus l'infini. C'est tout simplement la limite ديال x au carré اللي هي égale à combien? À plus l'infini. صافي. C'est tout. Donc, غادي نكوليوها ici. هاهي l'astuce. أول exemple ساهل. l'image غادي نكوليوها ici. تشوفوا معايا هذا هو l'exemple. هذه l'astuce الأولى. l'astuce الثانية. Pour calculer la puissance en plus l'infini, ولا ندير l'exemple الثاني. l'exemple 1 وهذا exemple 2. نديرو deux exemples. واحد فيه ليميت عادية وواحد فيه ان رابور. نمشيو للطابلو نشوفو اكزامبل واحد اخر. نمسحو هادشي. ملي تيكون ان رابور اون فراكسيون ليميت quand x tend vers plus l'infini ديال un rapport ديال x au cube moins 2x sur x4 plus 1. شنو غتكتبو؟ c'est la limite الفوق x3 والتحت x4 et غتبقى لي h la limite de quoi? 1 sur x plus l'infini et à 0. Voilà, هذا هو l'exemple الثاني ديالنا. نزيدو معنا في هاد l'exercice, هاد l'exemple
نمشيو الزوم باش نزيدو هاد ليماج. فوالا ليكزامبل الثاني ديالنا هو هذا. الوغ غادي نصغروه شي شويه باش يبقى في اون باج هادشي كله. ليكزامبل الاول و ليكزامبل الثاني. Ça marche, je pense. Voilà. هاد l'exemple 2 خصك تكتب هنايا ولا شي بلايصة. هذا مازال يصغر شي شوية. فوالا فوالا فوالا. هادو الميزون باج باش l'exemple 1 و l'exemple 2 يجيو بجوج في لا ميم باج وندوزو لواحد ليكزامبل واحد اخر. هذا نطلع شي شويه لهنا. شوفوا لاستيوس الثانيه اللي تيكونوا فيها لي غاسين. الوغ اللي فيها لي غاسين عندها اون استيوس سبيسيال. شناهي؟ تنضربو في لو كونجوغي، تنضربو الفوق والتحت في المرافق. pour calculer une puissance ماشي ضرب في l'infini. calcule la limite des racines. On multiplie en haut, تنضربو الفوق et التحت par le conjugué. هذه l'astuce الثانية. هذا الفيديو غنشوفو deux astuces. وحدة ديال لي puissance ووحدة ديال لي غنشوفو ensemble. التالية astuce 2. شناهي l'astuce الثانية؟ هي ديال لي غاسين، فاش تنضرب في لي غاسين. astuce 2. وي تتسمعيني؟ كنسمعك دابا. دابا وصلنا لاستيوس الثانية. أنا تنسجل الفيديو. وي أنا تنسجل الفيديو. تسجلت لاستيوس الأولى، أنا خدام في لاستيوس الثانية. غادي تتبعي معايا هاد لاستيوس الثانية ديال لي غاسين، فاش تنضربو في لي غاسين في المرافق. غنمشي ليكزامبل وندير معاكم ان ولا دو زيكزامبل. إلا عندك شي كيسيون مرحبا، فوقاش ما بغيتي طرحي لا كيسيون غير ديالك. بغيت نعرف كيفاش غادي دير لا تخوازيام. لا تخوازيام اللي فيها الغاسين ياك؟ هي اللي غنكتب دابا. لا غاسين هي اللي بديت بها. لا ليميت كون اكس طون فيغ 1. واش غنكتبوها بعدا، غنضربو في الكونجوغي الفوق والتحت. اكزاكتومون. x plus 8 moins 3 ولتحت x moins 1. خاص أول حاجة هاد الغاسين، هاد 3 هي براسها ترجع اون غاسين. دونك غادي تكون غاسين ديال اش x plus 8 موان غاسين ديال شحال؟ جاوبيني. غاسين ديال لا ماشي نورمالمون خصنا نديرو
x plus 8 moins 3, le tout facteur de x plus 8 plus 3. Oui. باش تجينا une identité remarquable تمشي لينا la racine وتبقى لينا x plus 8 moins 9. يعديك. دونك تنضرب في الكونجوغي الفوق والتحت. دونك Ah. غندير كوم سا le tout au carré. راسين ديال اكس. غنمشي بالديتاي باش اللي ما عرفش هاد التكنيك يعاودها بشويه. وهذه كما قلتي سيت اون ايدونتيتي روماركابل. مي جو ريبيت تنضرب الفوق والتحت. دونك حتى لتحت خاصني نضرب راسين ديال اكس بلس 8 اش moins 3. لا راه بلس 3. plus 3. وي ردي معايا البال. ضربت في بلس 3. ليميت راه في 1. الفوق سيت اون ايدونتيتي روماركابل. هادي نكتبها بافيك اون اوتر كولور اللي ما عرفهاش. شنو ايدونتيتي روماركابل؟ ا موان بي فاكتور ديال اش facteur ا بلس بي. شنو هي؟ a plus b هي a au carré moins b au carré. a au carré moins b au carré. موان بي او كاري. صافي. دونك انا غادي نكمل اليز. غتبقى لنا اش اكس بلس راسين ديال اكس بلس 8. نزيد حتى هادي اوسي باش كلشي يكون عارفها. راسين ديال ا او كاري شنو هي؟ سي نورمالمون فالور ابسولي ديال ا باش ما تخطوش. سي فالور ابسولي حيت داك الا شي مرات يقد يكون نيجاتيف ولا مي ملي تيكون الداخل ديال الفالور ابسولي. فوالا دونك هي حيت ملي تيكون الفالور ملي تيكون داخل الغاسين راه ديجا هو الي بوزيتيف. دونك ليميت في 1 دي شنو غيبقى ليا الفوق x بلس 8 moins h 9 sur x moins 1 وهنايا راسين ديال x بلس 8 بلس 3. شنو تتلاحظي معايا الفوق؟ شحال هو الفوق؟ x بلس 8 moins 9 شحال غتعطيني؟ هادي اكويتي كاع 8 moins 9 هي شحال؟ هي x moins 1. وي ولا لا؟ غتسامبليفيا مع هذا اللي هنايا. دونك شنو تيبقى؟ تتبقى غير ليميت ديال اش 1 sur راسين ديال x بلس 8. فهمتي هادشي دابا لحد الان؟ فهمت. با كيستيون ما عندك شي سؤال؟ يلا جاوبي لي شحال هي الليميت الاخر؟ شحال لا ليميت فينال شحال غنلقى؟ هي 1 sur 6. 1 sur 6. تبارك الله عليك. هادشي هو هذاك. برافو عليك متبع معايا. هادشي غادي نكوليو. با دو. علاش؟ واحد الحاجه نرجع لك. لا هي هذيك صافي هي هذيك. صافي سي بون حيت تخربقت في هاد لا ما تخربقاش في الكالكول خصو يتقاد مزيان في الباك. غتمشي بشويه عليك وما تخربقيش في لي كالكول. صافي نكوبيوها هنايا باش يبقى هاد الدوكيومون نقدروا نبارطاجيوه في لي جروب واتساب ولا PDF وتبقى الفيديو غتحط في يوتيوب. الوغ نديرو ليكزامبل الاخر. ليكزامبل الثاني pour chaque astuce غندير لها 2 زيكزامبل. هذا اكزامبل. ندير ليكزامبل الثاني. عندي ليكزامبل. عندي ليكزامبل.
هو اللي غنخدمو عليه. مم. الوغ غادي نخدمو بحال بنفس الطريقه. مهم. ليكزامبل تنخدموه في الطابلو. ما عندكش لا مالوغوزمون المره الجايه نعطيك باش تبقى تخدمي معايا في الطابلو. صافي سا مارش. D'accord, c'est bon. الوغ فتي على ليكزامبل الا عندك. انا راه عندي صافي هو عندي ها هو لقيتو. ونادي غادي ناخدو ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني هاد المرات. ولكن موان لانفيني مهم. ماشي بلوس لانفيني. ولكن موان لانفيني ديال اش. الوغ ديال الفوق كيس racine كو جي راسين ديال اكس كاري moins موان 2 اكس ياك آه moins x. موان اكس. الوغ نخرج انا على غنرجعها بلوس اكس. عرفتي علاش؟ حيت فيها واحد اللعيبه جديده غنشوفوها اونصامبل. الا D'accord. كانت موان اكس غتكون سهله. الوغ كيس كون D'accord. ادي هنا غنضرب في الكونجوغي الفوق والتحت. مهم. ليكسبرسيون اللي عندي كتبوها هي راسين ديال اكس كاري موان 2 اكس بلس اكس. شنو هو الكونجوغي ديالو المرافق ديالو؟ هو racine de x au carré moins 2x moins x. اوكي برافو عليك. موان اكس والتحت غنضرب في لا ميم اكسبرسيون اللي ضربت فيها الفوق. مم. اكس كاري moins 2x moins 2x moins moins x. x. Alors, c'est la limite ديال اش؟ هادي الاستيوس الثالثة هادي. Oui. الاستيوس الثالثة. الوغ هادي الفوق شنو هي؟ Identité remarquable. Identité remarquable. Donc غتجي x carré Moins 2x 2x moins x carré. moins x carré. ما فيهاش مشكل. لا. والتحت راسين Racine x carré moins moins 2x 2x moins x. اوكي. حنا غاديين بشويه بشويه. هنا غيبان واحد المشكل. سي بور سا جي شوازي هاد لو بلوس احسن من موان. الفوق شحال عندي؟ تتبقى غير موان 2 اكس. moins 2x. اوكي. الوغ دابا قولي لي كيفاش غنلقاو هاد لا ليميت هادي؟ J'ai une idée. يلا قول. هذا نديرو une factorisation par x au carré. فوالا في ديال الراسين. لاستيوس اللي غادي نزيد سي كو شي بعض المرات اون كا دو بوزوان ياك. نسيت واحد لو دو. واخا غادي نرجع ليه. بقات لنا 7 دقائق في لا فيديو مزيان. غنكتب هنايا استيوس الثالثة. اون كا دو فورم انديترميني. الا عندك اون فورم انديترميني ما قديتيش تلقاي لا ليميت indéterminé. On factorise par la plus grande puissance. شنو قلت؟ واحد لافوت كاين في انديتيرميني. ديك انديتيرميني فوالا هي غتحل راسها. برافو عليك راكي شاده معاه. ضروري. ايه. الوغ نديروها في باج وحده اخرى باش يبقى ليكزامبل ديالها. استيش 3 ميزون باج حتى من بعد واقيلا ونقاد باش نربحو الوقت. ماشي مشكل. دونك نرجع
ليكزامبل اللي خدامين فيه قلتي كاين واحد 2 زيكس هنايا وي برافو عليك الوغ تتردي البال مزيان 2 زيكس دونك دابا لتحت هنايا سي موان 2 زيكس وي فوالا هنايا غادي تخرج اكس كاري مي اكس كاري الا خرجات من لا غاسين تتردي البال غادي تخرج افيك avec un moins avec une valeur absolue فالور mais ابسول ما بغينا نحيدو لا valeur absolue خصنا نردو البال بانهم حاطين moins l'infini donc غادي تخرج لنا moins x ماشي ب x très bien برافو عليك دونك هاد اكس كاري شنو غترجع 1 oui moins 2 sur x oui وهنايا moins x ما دار حتى حاجه غنكتبها بالزرق هاد لا غومارك اللي قلتي دوما لي زاستوس اللي مزيان الدراري يكونوا عارفين valeur absolue de x هي moins x première astuce الفالور ابسولو ملي تتكون الكاري تتخرج افيك فالور ابسولو الا كان بوزيتيف سي بلس الا كان نيجاتيف سي موان علاش هنايا بلس علاش هنايا سي موان باسكو الاكس تيطوندي فيغ موان لانفيني دونك دابا عندي شي حوايج تيتسامبليفياو هما اش هذا مع هذا وهاد الاكس رجعي معايا البال سي فالور ابسولو اكس هي موان اكس دونك حتى لو موان راه تيمشي فهمتي فالور ابسولو د اكس هي موان اكس فهمتي شنو قلت دابا هذاك لي شوز لي موان اكس غيمشيو وغتبقى ليميت موان لانفيني الفوق شنو غيبقى عندي 2 لتحت فالور ابسولو هي موان اكس غتمشي مع موان اكس تبقى 1 moins 2 sur x moins h la plus 1 علاش plus 1 plus 1 parce que moins x مشات كلها وشحال هاد الليميت يلا عطيني الليميت انت ديري الفينال تماركي البيت يلا ماركي لنا البيت دونك الفوق 2 ولتحت الفوق 2 ولتحت شحال دونك غتبقى لنا racine 1 1 donc final il y a 1 racine de 1 plus 1 تعطينا 2 2 sur 2 هي 1 oui صافي سالينا الفيديو الاولى Merci pour ta collaboration. Tabarakallah alik. Kunti attentif. À la prochaine, Inch'Allah. Safi, ça marche? Yallah, bye bye. Terminé.